بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. تلاميذ وتلميذات السنة الثانية بكالوريا، مرحبا بكم. في هذا الفيديو إن شاء الله غنشوفوا التمرين الثالث من الامتحان الوطني 2020 الدورة الاستدراكية. إذا تبعوا معايا التمرين الثالث. نعتبر الدالة العددية المعرفة على R بما يلي: يولي إكس تساوي إكسبوننسيال إكس ناقص 2 إكس زائد 2 ناقص 3 إكسبوننسيال ناقص إكس. السؤال الأول ألف. عطاونا بين أن لكل إكس من R يو بريم ل إكس تساوي إكسبوننسيال إكس ناقص 1 لكل أس 2 زائد 2 الكل على إكسبوننسيال إكس. هنايا أول شيء قبل ما نحسبو الاشتقاق خصنا نشوفو بعدا واش الدالة قابلة للاشتقاق. إلا لاحظتو عندنا الإكسبوننسيال دائما إكسبوننسيال إكس لكل إكس من إر تيكون قابل للاشتقاق، دالة قابلة للاشتقاق. هنايا ناقص 2 إكس زائد 2 دالة حدودية قابلة للاشتقاق على إر. إذا قلنا إكسبوننسيال قابل للاشتقاق على إر، وهذه دالة حدودية قابلة للاشتقاق على إر. إذا أو يعني هاد الدالة أو قابلة للاشتقاق على إر كمجموع دوال قابلة للاشتقاق على إر. عاد نبداو نحسبو. لدينا أو بريم لو إكس غتساوي إكسبوننسيال إكس ناقص 2 إكس زائد 2 ناقص 3 إكسبوننسيال ناقص إكس بريم. إذا تساوي الاشتقاق ديال إكسبوننسيال إكس هو إكسبوننسيال إكس ناقص هنايا الاشتقاق ديال جوج إكس هو جوج زائد الاشتقاق ديال جوج صفر يمشي ناقص 3 إكسبوننسيال ناقص إكس بريم. هنا 3 عدد ثابت غيبقى حيت لاصق في المتغير. هنايا كنديرو دائما فاش تيكون عندنا ليكسبوننسيال ديال أو، نكتبها لكم هنايا إكسبوننسيال أو بريم. شنو كنديرو أو بريم، يعني هادشي كيساوي أو بريم في ليكسبوننسيال ديال أو، يعني كنهبطو ديك الدالة كنديرو لها الاشتقاق وكنضربو في إكسبوننسيال ديال أو بصفة عامة. إذا هنايا هادي إكسبوننسيال ناقص إكس، حيت ماشي بحال إكس بحال ناقص إكس. أنا غندير الاشتقاق ديال ناقص إكس شحال غيعطيني ناقص واحد، يعني كنزل داك ناقص واحد. إذا كتكون عندي ناقص 3 في الاشتقاق ديال إكسبوننسيال ناقص إكس هو ناقص إكسبوننسيال ناقص إكس، لأن الاشتقاق ديال ناقص إكس هو ناقص واحد. ناقص واحد في الإكسبوننسيال غتبقى غير ناقص واحد، ماشي مشكل. تساوي إكسبوننسيال إكس ناقص 2 ناقص 3 في ناقص إكسبوننسيال ناقص إكس هي زائد 3 إكسبوننسيال ناقص إكس. هنايا ما لقيناش هادشي اللي عندنا هنايا، يعني خصنا نفكرو يكون عندنا هنايا واحد ليكسبوننسيال إكس في المقام. إذا بحال غنقسم كلشي على إكسبوننسيال إكس ونضرب كلشي في إكسبوننسيال إكس. إلا بغيت يبان عندي في المقام إكسبوننسيال إكس غنضرب البسط في إكسبوننسيال إكس والمقام في إكسبوننسيال إكس. إذا هادشي غيعطيني اش إكسبوننسيال إكس عامل لي إكسبوننسيال إكس ناقص جوج زائد 3 إكسبوننسيال ناقص إكس الكل على إكسبوننسيال إكس. ضربت البسط والمقام في إكسبوننسيال إكس. هادشي كيساوي إكسبوننسيال إكس في إكسبوننسيال إكس هي إكسبوننسيال إكس أس 2 ناقص إكسبوننسيال إكس في جوج هي جوج إكسبوننسيال إكس زائد هنايا إكسبوننسيال إكس في 3 إكسبوننسيال ناقص إكس هي 3 إكسبوننسيال إكس ناقص إكس في إكسبوننسيال إكس الكل على إكسبوننسيال إكس. هادي شحال غتعطينا إكسبوننسيال ناقص إكس في إكسبوننسيال إكس هي إكسبوننسيال ناقص إكس زائد إكس ناقص إكس زائد إكس مجموع عددين متقابلين يساوي صفر، غتعطينا إكسبوننسيال صفر هي واحد. 3 في واحد هي 3، إذا هنا غتبقى عندنا غير 3. إذا يساوي إكسبوننسيال إكس أو كاري ناقص جوج إكسبوننسيال إكس زائد 3 الكل على إكسبوننسيال إكس. لاحظوا هادي بحال متطابقة، هما أ أس 2 ناقص جوج أ بي زائد بي أس 2. هنا غتكون عندنا 3 هي واحد زائد جوج، يعني غتساوي إكسبوننسيال إكس ناقص واحد الكل أس 2 زائد 2 على إكسبوننسيال إكس. هذه هي إكسبوننسيال إكس أس 2 ناقص جوج في إكسبوننسيال إكس في واحد هي ناقص جوج إكسبوننسيال إكس زائد واحد أس 2 هي واحد زائد هاد جوج هي 3. إذا رديناها على شكل متطابقة هامة باش نلقاو هادشي اللي طلبو منا في السؤال، نبينو أن يبريم لإكس كتساوي هادشي على هادشي. احنا لقيناه
لكل إكس دائما من R. إذا نمر إلى السؤال باء. إذا السؤال باء أعطونا ضع جدول تغيرات الدالة U، وأعطونا حساب النهايات غير مطلوب. لاحظوا هنايا لدينا U بريم لإكس كتساوي إكسبونونسيال إكس ناقص 1 أو كاري زائد 2 الكل على إكسبونونسيال إكس. كي داير هاد U بريم لإكس موجبة ولا سالبة؟ الإكسبونونسيال مهما يكون إكس في R دائما موجب. هنا عدد موجب زائد عدد موجب غيعطينا عدد موجب. إذن U بريم لإكس أكبر قطعا من صفر. إذن شنو غتكون عندنا؟ U لإكس دالة تزايدية على R. إذن ومنه U دالة تزايدية على R. وغنرسمو جدول التغيرات. هذا هو جدول تغيرات X. U بريم لإكس، هنا U لإكس. هنا قلنا U بريم لإكس ناقص ما لا نهاية زائد ما لا نهاية كي دايرة موجبة قطعا. إذن غتكون عندنا هنايا U لإكس تزايدية على R. وعطونا لاحظ أن إلى صفر. لا، هاد الشي في السؤال جيم. إذا عطونا النهايات حساب النهايات غير مطلوب. إذا نمرو للسؤال جيم. السؤال جيم عطونا تحديد إشارة أو استنتاج إشارة الدالة U على R. نحددو إشارة U على R. وعطونا لاحظ أن U لصفر كيساوي صفر، يعني أن أن الدالة U تنعدم في صفر، يعني هنايا في صفر تنعدم عندنا الدالة U. إذا بغينا الإشارة ديال هاد الدالة U فاش؟ في R، يعني كي دايرة في ناقص ما لا نهاية حتى لصفر. لاحظوا غتكون عندنا تحت الصفر، بحال ها هو المبيان، ها هو صفر باش تعرفوا. هنايا تحت الصفر راه غتكون تزايدية، ولكن يعني هنايا قبل الصفر اش غتكون في ناقص ما لا نهاية حتى لصفر. أي نقطة مثلا نفترض أنها جات هكا، هي جات تزايدية، فقط نفترض أي نقطة خديتيها هنا درتي ليها الصورة شنو غتعطيك؟ غتعطيك صورة سالبة. أي نقطة خديتيها صورة سالبة، يعني كاع هنايا الدالة كي دايرة دالة سالبة في ناقص ما لا نهاية حتى لصفر، وغتمر من صفر باقا تزايدية، يعني من صفر عاوتاني لزائد ما لا نهاية، من صفر لزائد ما لا نهاية. أي صورة خديتيها غتلقاها موجبة. صورة نقطة خديتيها هنايا درتي الصورة ديالها غتلقاها موجبة، يعني هنايا ملي غتفوت الصفر راه غتكون عندنا الدالة دايرة موجبة. إذا هنايا من خلال جدول التغيرات عندنا إلا كان عندنا إكس قلنا في ناقص ما لا نهاية حتى لصفر، ناقص ما لا نهاية صفر، الدالة U لإكس مالها أصغر من صفر. وإلا كان عندنا إكس في المجال صفر زائد ما لا نهاية، إلى إكس كي دايرة موجبة. إذا هذه هي إشارة U على R. إذا في هذا المجال غتكون سالبة، في هذا المجال غتكون موجبة. وهذا الشيء اللي عطيتكم فقط غير كتوضيح وصافي. إلا كانت عندنا مثلا ها هي الدالة جات هنايا راه غتكون تزايدية ولكن راها سالبة. أي نقطة خديتيها حسبتيها بهاد الدالة غتعطيك صورة سالبة، الصورة ديالها سالبة، يعني راه غتكون عندنا هنا الدالة سالبة. نمر إلى السؤال الثاني. إذا السؤال الثاني عطونا لتكون الدالة في المعرفة على R بما يلي: في لإكس تساوي إكسبونونسيال 2 إكس ناقص 2 إكس إكسبونونسيال إكس زائد 2 إكسبونونسيال إكس ناقص 3. السؤال ألف عطونا تحقق من أن في لإكس تساوي إكسبونونسيال إكس في U لإكس. إذا غنبداو بهاد في لإكس اللي عندنا غنردو على هاد الشكل، نلقاوها كتكتب على شكل إكسبونونسيال إكس في U لإكس، يعني بحال غنعملو بإكسبونونسيال إكس وداكشي اللي غنلقاو في الأقواس غيكون هو ديك الدالة U لإكس. إذا غنبداو في لإكس. لدينا في لإكس كتساوي إكسبونونسيال 2 إكس ناقص 2 إكس
إكسبونونسيال إكس زائد 2 إكسبونونسيال إكس ناقص 3. إذا في لي إكس غنعمل بإكسبونونسيال إكس. هنايا إكسبونونسيال، هنايا إكسبونونسيال 2 إكس بحال إكسبونونسيال إكس في إكسبونونسيال إكس، لأن شناهي هي ديك 2 إكس؟ هي إكس زائد إكس. عندنا إكسبونونسيال إكس في إكسبونونسيال إكس هي إكسبونونسيال إكس زائد إكس. إذا إلا فرقنا هادي راه غتعطينا إكسبونونسيال إكس في إكسبونونسيال إكس. ها هي وحدة عملنا بها، غتبقى عندنا وحدة. ها هي هنايا هاد إكسبونونسيال إكس ها حنا عملنا بها غتبقى 2 إكس. هاد إكسبونونسيال إكس عملنا بها غتبقى 2. هنا 3 بحال غنكونو ضربنا الباسط في إكسبونونسيال إكس وقسمنا على إكسبونونسيال إكس. ديال الباسط عملنا به غتبقى عندنا ديال المقام. ها هي دائما عملنا باكسبونونسيال اكس. دابا الا بغينا ننشرو باش نشوفو واش غتعطينا هادشي، اكسبونونسيال اكس في اكسبونونسيال اكس ها هي، اكسبونونسيال اكس في 2 اكس ها هي، اكسبونونسيال اكس في 2 ها هي، اكسبونونسيال اكس في 3 على اكسبونونسيال اكس غتمشي هادي مع هادي غتبقى لنا 3 ديالنا. تبعو مزيان. اذا في لي اكس تساوي اكسبونونسيال اكس عامل اكسبونونسيال اكس ناقص 2 اكس زائد 2 ناقص. إلا طلعنا لإكسبونونسيال إكس غتغير الإشارة ديال الأس غتولي سالبة. إذا 3 إكسبونونسيال ناقص إكس. وشوفو دابا هادي شنا هي أو لي إكس. رجعو للتعبير ديال أو لي إكس باش تشوفو، باش تأكدو من هادشي مزيان. أو لي إكس هو هذا إكسبونونسيال إكس ناقص 2 إكس زائد 2 ناقص 3 إكسبونونسيال ناقص إكس هو هذا. إذا هادي هي أو لي إكس. ومنه في لي إكس غتساوي إكسبونونسيال إكس في أو لي إكس. إذا نمر إلى السؤال الموالي. إذا السؤال باء عطاونا استنتج إشارة في على إشارة الدالة في على إر. إشارة الدالة في، لاحظوا في لي إكس كتساوي إكسبونونسيال إكس في أو لي إكس. إلا بغينا إشارة ديال في لإكس هي الإشارة ديال هادشي لإكسبونونسيال مهما يكون إكس في إر. إذا لدينا لكل إكس من إر دائما لإكسبونونسيال ديال إكس عدد موجب أكبر قطعا من 0. إذا غتبقى لنا الإشارة ديال في لإكس هي نفسها الإشارة ديال أو لإكس. إلا كانت أو لإكس موجبة، موجب في موجب غيعطينا موجب. إلا كانت إكسبونونسيال إكس سالبة، سالب في موجب غيعطينا سالب. يعني الإشارة ديال في لإكس راه هي نفسها الإشارة ديال أو لإكس. إذا غنجيو ومنه إشارة في لإكس هي إشارة أو لإكس. إذا لقينا الإشارة ديال أو لإكس في المجال، يعني في المجال ناقص ما لا نهاية 0 كي دايرة أو لإكس لقيناها سالبة. إذا حتى في لإكس غتكون سالبة أصغر من 0. وفي المجال يعني 0 حتى زائد ما لا نهاية لقينا أو لإكس موجبة، يعني حتى في لإكس غتكون موجبة، لأن قلنا نفس الإشارة عندهم نفس الإشارة. إذا في لإكس صغر من 0 في المجال ناقص ما لا نهاية 0، وفي لإكس كبر من 0 في المجال 0 زائد ما لا نهاية. إذا نمر إلى السؤال الثالث. إذا السؤال الثالث ألف عطونا بين أن الدالة دو في المعرفة ب دو في لإكس تساوي 1 على 2 إكسبونونسيال 2 إكس زائد 4 ناقص 2 إكس إكسبونونسيال إكس ناقص 3 إكس هي دالة أصلية للدالة في على إر. كيفاش غنبينو أن هاد دو في لإكس هي دالة أصلية للدالة في؟ يعني أن الدالة دو في نبينو أنها هي الدالة الأصلية للفي. ملي تنقولو دالة أصلية ديال شي دالة، يعني شي حاجة مثلا الدالة الأصلية ديال في شي حاجه ندير ليها الاشتقاق وتعطيني في. يعني باش تكون هذه الداله الاصليه ديال في خصني ندير ليها الاشتقاق وتعطيني في. اذا غندير الاشتقاق دو في لدينا، بعدا راه غتكون قابله للاشتقاق. عاد ندير الاشتقاق. اذا ممكن دير ليكسبونونسيال داله قابله للاشتقاق، هذه داله حدوديه. المهم دو في اكس قابل للاشتقاق كمجموع دوال قابل للاشتقاق على ار. عاد بدا تحسب الاشتقاق. لدينا دو في بريم لإكس كتساوي 1 على 2 إكسبونونسيال 2 إكس زائد
4 ناقص 2 إكس إكسبونونسيال إكس ناقص 3 إكس، هادشي بريم يساوي الاشتقاق ديال هادي 1/2 عدد ثابت غيبقى 1/2 في الاشتقاق ديال اكسبونونسيال 2 إكس. كندير الاشتقاق ديال 2 إكس راه عطيتكم في الأول اكسبونونسيال أو بريم، كنديرو أو بريم اكسبونونسيال أو. إذا هنايا الاشتقاق ديال 2 إكس هي 2 في اكسبونونسيال 2 إكس زائد شنو عندي هنايا جوج دالتين، يعني اشتقاق ديالهم اشتقاق ديال الأولى في الثانية زائد الثانية في الاشتقاق زائد الأولى في الاشتقاق ديال الثانية، يعني 4 ناقص 2 إكس بريم في اكسبونونسيال إكس زائد 4 ناقص 2 إكس في الاشتقاق ديال الاكسبونونسيال. الاشتقاق ديال الاكسبونونسيال هو نفسو نيت الاشتقاق ديال الاكسبونونسيال. هنايا الاشتقاق ديال ناقص 3 إكس هو ناقص 3، إذا تساوي 1/2 في 2 هي 1، إذا غتبقى عندي اكسبونونسيال 2 إكس زائد الاشتقاق ديال هادي اشتقاق ديال 4 صفر، الاشتقاق ديال ناقص 2 إكس هي ناقص 2، إذا غتعطيني ناقص 2 اكسبونونسيال إكس زائد هنايا نعمل نشر عفوا 4 في اكسبونونسيال إكس هي 4 اكسبونونسيال إكس ناقص 2 إكس اكسبونونسيال إكس ناقص 3 تساوي شنو ممكن يتحسب هنايا؟ ناقص 2 اكسبونونسيال إكس زائد 4 اكسبونونسيال إكس هي 2 اكسبونونسيال إكس، إذا اكسبونونسيال 2 إكس زائد 2 اكسبونونسيال إكس ناقص 2 إكس اكسبونونسيال إكس ناقص 3. أشنو هو هادشي؟ إلا رجعتو للتعبير ديال في فين هو؟ إلا رجعنا للتعبير ديال في لإكس، في لإكس هي اكسبونونسيال 2 إكس ناقص 2 إكس اكسبونونسيال إكس زائد 2 اكسبونونسيال إكس ناقص 3، هي هادي اكسبونونسيال. نتمنى يكون هادشي واضح. في لإكس اكسبونونسيال 2 إكس ها هي اكسبونونسيال 2 إكس ناقص 2 إكس اكسبونونسيال إكس ها هي ناقص 2 إكس اكسبونونسيال إكس زائد 2 اكسبونونسيال إكس ها هي زائد 2 اكسبونونسيال إكس ناقص 3 ها ناقص 3. إذا لقيناها كتساوي في لإكس تساوي في لإكس دوفل بريم لإكس، لقيناها كتساوي في لإكس، إذا دوفل في راها دالة أصلية للدالة في، ومنه لو بالتالي الدالة دوفل في هي دالة أصلية للدالة في على ار، هادشي مهما يكون إكس في ار. إذا نمر إلى السؤال الموالي. إذا السؤال باء عطاونا احسب تكامل صفر حتى لجوج ديال الدالة في لإكس دي إكس، يعني التكامل ديال في لإكس. لدينا تكامل من صفر حتى لجوج ديال في لإكس دي إكس يساوي النيشان. كنقلبو على الدالة الأصلية ديال في لإكس، راه ديجا عندنا بينا هاهي بينا أن الدالة دوفل في هي دالة أصلية للدالة في، إذا النيشان هنا غنعوضو دوفل في لإكس من صفر حتى لجوج، يعني التعبير ديال دوفل في إكس دوفل في لإكس يعني 1/2 اكسبونونسيال 2 إكس زائد 4 ناقص 2 إكس اكسبونونسيال إكس ناقص 3 إكس من صفر حتى لجوج. وغنحسبو هنايا 1/2 اكسبونونسيال 4، يعني 1/2 هنايا اكسبونونسيال ديال جوج في جوج، غنعوضو إكس بجوج، عاد من بعد ناقص ونعوضو إكس بالصفر. هنا جوج في جوج 4، يعني 1/2 اكسبونونسيال 4، 1/2 اكسبونونسيال ديال 4 زائد هنايا إلا عوضنا إكس بجوج، جوج في جوج 4، 4 ناقص 4 صفر، صفر في هاد العدد صفر، يعني هذا مشى. ناقص 3 في جوج هي 6 زائد ناقص هي ناقص 6. هاد ديال الجوج حيدناه، ناقص نحل قوس ديال الصفر
هنايا جوج في صفر صفر، اكسبونونسيال صفر هي واحد، يعني غتبقى واحد على جوج. هنايا إلا درنا صفر غتبقى عندي هنا ربعة، ربعة اكسبونونسيال صفر واحد، ربعة في واحد هي ربعة، إذا زائد أربعة. هنا صفر غتمشي، إذا هذا هو الحساب. تساوي واحد على جوج، أولا واحد على جوج اكسبونونسيال ربعة هي اكسبونونسيال ربعة على جوج، ناقص ستة ناقص واحد على اثنان ناقص أربعة، تساوي هنا ناقص ستة ناقص ربعة هي ناقص عشرة، وغنوحد المقام، يعني اكسبونونسيال ربعة على جوج ناقص واحد على جوج، ديك ناقص عشرة غندير ناقص عشرين على جوج، باش نوحد المقام لكلشي نفس المقام، احتفظ بنفس المقام. إذا اكسبونونسيال ربعة ناقص واحد ناقص عشرين هي ناقص واحد وعشرين على اثنان. إذا هذه هي، وهذا هو التكامل ديال في لإكس من صفر لجوج، هو اكسبونونسيال ربعة ناقص واحد وعشرين على جوج. إذا نمر إلى السؤال الأخير. إذا السؤال الأخير جيم، عطونا بين أن 9 على 2 هي القيمة الدنوية المطلقة للدالة دبلفي على ار. إذا هنايا غنديرو جدول التغيرات ديال الدالة دبلفي. أولا بعد عندنا دبلفي بريم لي إكس، لقيناها كتساوي في لي إكس، إذا دائما الإشارة ديال هذه هي الإشارة ديال هذه. شنو لقينا في لي إكس؟ نديرو بعدا جدول التغيرات، إكس ناقص ما لا نهاية زائد ما لا نهاية. هنايا دبلفي بريم لي إكس، هنا دبلفي لي إكس. هنايا عندنا دبلفي بريم، هنايا راه تتنعدم في الصفر، من ناقص ما لا نهاية حتى لصفر، من ناقص ما لا نهاية حتى لصفر. كي دايرة دبلفي بريم لي إكس؟ لقينا في لي إكس في هذا المجال كي دايرة سالبة، في هذا المجال موجبة. إذا دبلفي بريم لي إكس حتى هي هنا سالبة هنا موجبة، إذا دبلفي لي إكس هنا غتكون تناقصية، هنا غتكون تزايدية، وهنا غنحسبو دبلفي لي صفر. إذا دبلفي لي صفر تساوي واحد على جوج اكسبونونسيال جوج في صفر هي اكسبونونسيال صفر، زائد ربعة ناقص جوج في صفر اكسبونونسيال صفر، ناقص تلاتة في صفر، تساوي واحد على جوج اكسبونونسيال صفر هي واحد على جوج، هنايا جوج في صفر صفر، ربعة اكسبونونسيال صفر هي ربعة في واحد هي زائد أربعة، هنا ناقص تلاتة في صفر. هنايا غنوحد المقام، المقام الموحد هو جوج، يعني واحد على جوج زائد تمنية على جوج تساوي تسعة على اثنان. إذا هنا كتساوي تسعود على جوج. إذا هنايا إلا لاحظتو من خلال جدول التغيرات ديال الدالة دبلفي أن دبلفي تقبل قيمة دنيا مطلقة اللي هي تسعة على اثنان، وبالتالي تسعود على جوج هي القيمة الدنيوية المطلقة للدالة دبلفي. إذا هذا الشيء اللي كاين في التمرين الثالث. موعدنا التمرين الأخير إن شاء الله من هذا الامتحان. حظ موفق للجميع.